دابا انا كندير على الخير، خصني نعمر السبيطارات، كندير على الخير والسبيطارات ما يخدموش. ها السقوه. سقي. ها السقوه. لا، ما كاين السقوه، ما كاين والو. السقوة. وهي السقوه، شنو فيها السقوه؟ السقوه بابول ديالي بعد. هاد المخلوق كيبيع داكشي ديال السحر والشعوذة والالاف ديال العيالات اللي كيتقداو من عنده، وكيقول لهم هادشي فيه البول ديالو، ومع ذلك كيشريوه من عنده. انت وقدامكم كنقول لهم البول هذا، الله شاهد عليا الا بول. الله يجعل ربي يسمع لي، حيت بنادم هادشي ما يبقاش يجي ياخذ العطر ديال مكه. بغيتي بوركابي ديالك يولي يبغيك؟ قال لك بركابي، وشوف على مصطلح كيف داير. وصافي، هنيونا، خليونا نكملوا الفيديو. كمل كمل، وانت شحال فيك ديال النكير. بغيتي داك راس البغل يولي ما يشوف حتى وحده من غيرك؟ ساهله، ما عليك غير تمشي تجيبي زغبه من الفار اليتيم. ركزي معايا على اليتيم، يعني ضروري ما يكون يتيم، ما عنده لا مو لا باه، وما يهمش شكون اللي والده. ولا الفار ريتين. وجيبي معاك شي طرف من 400 مكمشه، وجدي شي نقطة من دموع الديناصور، ومليون ملويه في كفن ديال الفرعون، ومبروك عليك، تم النصب عليك بنجاح. يا المكلخه، كون كنتي بعقلك يبغيك بلا ما تسحري ليه ولا ديري شي مجهود. في هاد البلاد كله وهمو، كل واحد باش مشغول. انت ولا انت اللي كتفرج في هاد الفيديو غادي يكونوا عندك مشاكل، عادي، من طبيعة الحال راك انسان. واش في راسكم عايش معنا واحد النوع ديال العيالات تقول لها غير السلام تمشي تسحر لك، عايشني بالسحر والشعوذه، وكل سيمانه تمشي تسحر ولا تجدد السحور البركابي ديالها باش يولي يبغيها ويحماق عليها وما يشوف حتى وحده من غيرها. كتلقى هاد المخلوقه عنقها داخل ليها في راسها، مؤخرتها لاصقه ليها في ظهرها فوق ما نيشان، وكتشكى حتى هي. ما عرفت من الراجل اللي مبقاش كيديها فيه وتبدل عليا هاد الايامات، وراه بالسيف ما يتبدل عليك وانت دايرة فحال الجدرانه وريحتك غير الحلبة والعشوب، وبغيتي يبغيك. غير حبسي داك التخربيق بلا ما تبقاي تسحري ليه، اصلا هو مسحور من عند الله اللي تزوج بك المرة الاولى. هذا واحد ال message ماشي لكاع العيالات، لداك النوع ديال العيالات اللي ما كيخافوش الله. تقاو الله في نفوسكم وفي رجالكم. راه كاين اللي كتبغي تسحر راجلها باش يولي يبغيها، كتصدق مدمراه مسكين ومحمقاه ولا مطيره عليه عقلو ولا واقع عليه شي حاجة. المهم داكشي راه كيرجع للصحة، الله يهدي ما خلق الخوت. المهم الحباب، كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، نتقاشعوا في فيديو جديد. تهلا.